تاني حاجه تشتريها لو ناويه ترضعي طبيعي هي مخده الرضاعه، ودي بتكون حاجه اختياريه لراحه اكتر ليكي اثناء عمليه الرضاعه. مخده الرضاعه كل مهمتها ان هي تساعدك ان انت ترضعي من غير ما تكوني تعبانه، واول حاجه فيها ان هي بتكون بالمستوى ده، فبتخلي ان البيبي مرفوع عند المستوى ده كده، فانت ظهرك مش بيبقى مايل لقدام، فظهرك مش بيوجعك، تقدري ان انت بكل اريحيه بترجعي ظهرك لورا وانت عادي بترضعي. تاني حاجه وجع الكتاف والتنميل بتاع الايد. المخده بتشيل وزن البيبي تقريبا كله، علشان وانت بترضعي ايدك ما تتخدلش وتنمل من هنا، ولا كتافك تكون وجعاكي وانت بقى قاعده عامله كده ومصعباها على نفسك، لا هي بكل سهوله بتشيل وزن تقريبا البيبي كله معاكي. تالت حاجه وهي الاستابيليتي او الثبات، بتديله ثبات اكتر اثناء عمليه الرضاعه، فما يفضلش ان هو يقلقل منك وانت عماله ترضعي. رابع حاجه ان في امهات بتستخدم مخده الرضاعه كمسند للجلوس، بتقلبها بالشكل ده وتبتدي ان هي تقعد البيبي هنا. بس قبل ما تشتري مخده الرضاعه في شويه حاجات لازم تهتم ان هي تكون موجوده فيها علشان تكون راحه اكتر ليك. بس استني الفيديو اللي جاي عشان اقول لك ايه هم.